si faida qabu diddeti khamata ghayza sigadda ufilta kama addunya tir tulalet khamata bi mata khana khaysa jiruzi qalayse khafsi god alla ya rab nurabu ijalin ala tarawna garti addunya katirtu nagartani ega jiruti qalayse awon to ekal sene awa police o islawi billah kun jirunu qalayse nu hadayse ismale jani garte fudani darbani qarar rabbani fi garte ka jaibat hoy jani عالم خنا لا توزي ولكن أكثر الناس زمان خنا قرتي حيان قبو درجان رغوتان درجان تيك توك في درجان فيسبوك في درجان الدادا درجان كل يسرقون ليس عندهم حيان قبن الحياء من الإيمان الإيمان والحياء قرنا جميعا إيمانا في حياة ولجيران إيمان يو قباتي حياء أم في قبض صفو يوم قبان نغرتي إيمانا قبض نجرو يجو معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلين رب سبحانه وتعالى قال لني أقول الحمد لله ربنا قاول التنجيبس تفسير سورة الحج قيس جراه وانجن خليقرتي يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون يعني تعبدون أما تدعون يا متن لن يخلقوا من دون الله لن يخلقوا ذبابا تيتي تنوما تيتي تيورا وارا فرتي في قلة رابو فتشون دنديان دوف الطالب والمطلوب قبرا في قبر ما اللي والمانو تابان سنما في قسنما قبروا اللي والمانو تابان ددبو لافو بواتا كان قبن إيجا سيدوبا وما قدر الله حق قدره يا ربي سبحانه وتعالى وما قدر الله حق قدره وما عظم الله حق تعظيمه يجو أبو ربي نقدفني هكا قرتي قدنا قرتي ربي مالو نقدفني ويتخم ويتيسان قرتي نمتي تيتشاون أمني مخلوقة تيتشان أمني خكساني مخلوقة كساني خطيتشاو أمودت بقرتي قبرون ظلمي قرتي ربي سبحانه وتعالى نقدفنيتو وما قدر الله حق قدري أي وما عظم الله ربي نقدفني حق قدري أي حق تعظيمه يجو قدنا قرتي إني حق قدتون قدفني ربي سبحانه وتعالى ربي قد سمي في دتشيوم خجبريل قرتي قبلا نبجا وجه قرتي مخلوق جايبة مخلوق غرغدا غرتي ملائكه راخ عرشي ربي غرتي قبته دابت قچه غرادي فزدو اما دبه ميك غرتي فردايو غلوفتن دقم مخلوق غرغدا خنا ربي سبحانه وتعالى اومديسني مخلوق تيتيچله اومون دندني غرتي اسان غبرون كن والله قدنا ربي سلاها قدته غرتي هم قدفني وما قدر الله اي يعني وما عظم الله ربي نقدفني قال حق قدره يعني حق تعظيمه يجو قدنا قرتي إني مالون إن قدفني إذ يرو قرتي نتلفا خاني مخلوق كخينيا خطيتشاو قرتي أمون دندين قبر ريجو ربي يسد ورا قبروا هؤلاء المشركين إن الله ربي لقوي عزيز إن الله سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى عزيز لا يغالبه لقوي ربي سبحانه وتعالى جبا لقوي إن الله لقوي ومن قوته وقدرته قوة سارة جبين سارة دنديتي سارة خلق السماوات والأرض سمي في دجيهما ومن فيهما وسمي في دجي غيثجر عزيز جتون ربي سبحانه وتعالى انجفتم هريا دبايتو وهكذا تنافو ربي سبحانه وتعالى قدنا إسام ملون قدفنه قدنا قرتي إسام ملون قدفنه هؤلاء الكفار المشركين تناف إن الله ربي لقوي يعني قوي ربي سبحانه وتعالى
ومن قوته جبين يسارة ربي سبحانه وتعالى جبين يسارة سمي في دجيوم جبين يساتي في دنديتي سارة ومن قدرته ومن قوته وقدرته ومنساتي في دنديتي سارة سمي تربان دجي تربان ومي وان سمي في دجي جدو جرولي إيغسي عزيز ربي سبحانه وتعالى انجفتان إلي بايجو الله ربي يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس رسلا أيضا الله ربي يستفي نفلة من الملائكة ملائكة نفلة رسلا إرقمتوت يختار خفر فلة جبريل أفضل الملائكة قول جبريل وهي أكي نقرتي وهي أنبياء جيس قول ربي إسافلت ميكائيل أكي نقرتي روبا روبس بكيلك بكيلجو أجاجت خن أكا بكيلا بكيلجو ملائكان تك تقرتي دلقاسي قبتي إذا ربي سبحانه وتعالى الله ربي يصطفي نفلة يختار ججو من الملائكة ملائكة نفلة ما الفلة رسلا إرقمتوتا فلة ومن الناس المنمار إلا رسلا إرقمتوتا فلة المنمار ومن الناس يختار المنمار إلا نفلة يختار من الملائكة رسلا ويختار من الناس رسلا كذلك أكما قرتي ملائكة را إرقمتوتا فلته أفضل الملائكة جبريل فلته وهكذا من الإنسان المنمات الرائلة فلته أنبياء إرقمتوتا رسول صلوات ربي السلام عليه أفضل الأنبياء فلته ربي سبحانه وتعالى أفضل الأنبياء الرجال الأنبياء ده فلت إيجا سيوان جودو ربي سبحانه وتعالى إن الله سميع بصير ويختار من الناس ويختار من الملائكة رسلا ملائكة را إرقمتوتا خفد فلتا المنمار را قرتي خفد فلتا نمتكو أجاجون دندو مالف قرتي وني رانتان مالف قوستين رانتان على قريتين عظيم مقالان قرقودون تنودو جرتو دمين نابلو فانو دو جراني قرتي محمد انفلا محمد نبييتا رسول بانا صلوات ربي السلام عليه يختار خفيد فلتا خفيد فلتا ربي سبحانه وتعالى مال را ملايكا را انبياء را ilmana marra malaika ra khafede filat nam tokko garte ayejun dando khafede fude angorra kha ya rabbi subhanahu wa ta'ala abbam fede chirigje wata kandando mutumman tasati isab be khamaslaha harkasa arkana michkhana atti garte wiito nakana adi gamtu arkana michkhana takana atadu isogofa be rabbi subhanahu wa ta'ala maslaha wan kana godu fi isogofa be دچين تساتي بيجي تساتي الدنيا تساتي ونجوف تساتي خفر الرخاء دكان خيسا أبا فيتي خيسا خايت منا خيدي زبنيا أبا فيتي قد التفلتي خسيتو قبينيا خيدي رتي نما سيتي نما غرتي نمنخون أمانما نمنخون غرتي ورينيتيس نمنخون غرتي أدبا قبيتي رخايت تسي وهكذا دوبا تنافو مال ريات إذن دوبا ربي سبحانه وتعالى أكما قرتي ملايكا را إرقمتوتا فلت إلمانا ما را إلا إرقمتوتا فلت قال فيرسل بعد الملائكة إلى الأنبياء إيقا سيني أرقا قري قرتي أنبياء قري ملايكا قرى أنبياء ترق أكا جبريل فا أكا سمت الناس من البشر رسلا إلمانا ما را إلا إرقما فلي نبيي فلي إرقمتوتا فلي قرى إلمانا ما إرقا ديما داوا قد أمدت أمتا قرتي دكنا خيسا باسا أمتا دكنا شركي خيسا دكنا واللالما خيسا قرتي باسا جاي ربي سبحانه وتعالى إرق إن الله رب سميع لما يقوله
المشركون. إن الله سبحانه وتعالى سميع ندق يا ربي سبحانه وتعالى لما يقوله المشركون في رسله. مشركتوني وان غرتي ارغمتوتا إسارة تجان ندق يا ربي وان ارغو دبي غرتي كنو محمدين ارغتا يوفر ملايكان ارغتو ورجو شوفا ندق نياجا ربي سبحانه وتعالى ندق إسانتو نويما وصو ملايكان لفتنا قبت ملايكا ارغن أجا جولت سورة الأنعام تكزي ربي سبحانه وتعالى وصخي إسان غرتي لفاخاني ملايكا ما نرغن خجان يوفر ملايكان ارغو ملايكان اتايرغو خجان ملايكان بر تبن بيتو يو إسان دغنغورو دلغن دارا إسان غوتي وصو لفتنا ملايكان قبت ملايكا تيرغن ولكن لفتنا نملك قبت المنامات تنافو المنامات تيرغن ري هكذا نمت أبياء والبيغن نما وانتي والبيغن سني نالدو نما بيا براتو كوغرتي غندا خيتيتو كنتيبا نما بيا برايو غدن كنتيبا غرتي بيتين يا كان ونغونه ilma biyyateen yaa kan ungone yello la garret sigara kantiba biyya bira safata ambe hutti undubatan ol goratani garte fitton ninjan dukkera gas khanis dawe khanis de khanis onni gor khab ilma biyya mo yo fete garte manguddo dan deite la fakab yo inni garte ilma biyya takheti sigara malan manguddo la fakab wa mega la fakab namni be ko awokana awodi tabiyalle sibe ina atini unna magari abanke dille na magari yawo me kanatay yettedi garte gorfat ilma biyyatee diyote o mataa jabaachuu baate sigalee idan duuba malaayikaan safaataan beeytu dhukkee isinirraa kaafti sigalee dhukkee isinirraa kaafti isin badii takka daleynaan tanaaf gartee nama rahmata isinii qabu ilma biyyatee isanii ilma shanyii isaa beeytan sigalee rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi isinii ergine ayyuu alkufaaru qureesh adaba godhaa waan isin jettanii dhageenya nuti sigalee inna allaha rabbiin سميع يسمع ما يقول المشركون في رسلنا في الرسل ارغم توترت وان إسان جان تكتكت إسان دقينيا وان إسان ديبسا إسان كنا وان إسان غندخ إسا قوم من تكتك بينا خغرتي ساتلايتي رنكاين خواتك غرتي كاميرا رنكاين خسغلي ساني ميشا سغلي ساني غرتي متر دبا ميقتي غرتي تلف تخر تنغودين خ تليفون اتك غرتي تلفا غرتي سغلي ساني خن تلفين تليفون استلفن تراكسي وراني مال وراني سغليتي تشوفن سغليتي تراغورن خنا ألت رب يسمع يا أخي قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها سميت ربا أولت لقيت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وهكذا كسي يا إخواني تناف نمني أتي بيته المبيتيتي خاتي شني بيته نبي يسي يقولوا يجون بوج الراجع باتي بقى المبيتيتي خناجيا سرتي قرتي بولشا خيقولون يوم ناجيا شرابريدو فيتيوني وني ده منقطون كبدا وامي كان كبدا أما سيقولت دبين سموته دليس دبين قرتي والفكاتي لا دوت دبين والفكاتي ولا مو أقولوفتان إن الله ربي سميع يسمع ما يقول المشركون بصير يبصر نيارك بمن يختار لرسله نيارك ربي سبحانه وتعالى إرجم تودا خيرنا نبي المنا مرة أينو فلا نيارك أينو نجيا نيارك وان إرجم توني جاني نجيا نيارك وان إرجم توني درتي دلعن وان أوازري دلعو نيارك ربي سبحانه وتعالى أينو جلابا تقو جلامبو يعلمني بما بين أيديهم وما خلفهم كان هنا يعلم ربي سبحانه وتعالى نبيها ما عليه رسوله وان ارغمتون نساء رجلا من الملائكة ملائكة را والناس المنا مرة قبل خلقهم وبعد موتهم ماذا كيف يا إخواني ماذا بيا جاي بالا يعلم ربي نبيها ما بين أيديهم وان إسان درا odoo isaan duniyaaran dhufin odoo jibiilis uumamee duniyaaran dhufin odoo gartee ambiyaan tun uumamtee duniyaaran dhufin odoo ilmi namaa kun uumamee duniyaaran dhufin waan isaan ta'an beeka rabbiin yaalamu maa bayna aydiihim waan isaan duraa sigalee waan isaan ta'an bulchaan kun nama kanaati nama miliyoonaan gana fixuutaa
nama kana nama hedduu hidhuutaa lakki bulchaan kun hedduu gaariidha kun waa takka naman godhu sigale beeytaa beeyati hin beeytu ربما نما غرتي سي فايدة قبو ديديتي خمتا غيزة سيغرده وفلتا كما الدنيا نتير تلالت خمتا متا خنا غيزة جروزي قالي سي خف سيغل الله يا رب نرابو يجانين ألا ترون غرتي الدنيا كتير تنغرتني إيغا جروتي قالي سي أولو تويكر سيني أولو بوليس ويسلاوي في الله كن جرونو قالي سي نوادي سي إسماعيل جاني غرتي فوراني درباني خرار رباني في غرتي أكا جايبات هوي جاني عالم خنا لا لتوسي سيقله إمو ربي سبحانه وتعالى نبيه يا ربي نوانا جيا خيري تينيا نوقبو سيقله خيري تينيا نوقبو نوفيلي غرتي نمني جونجو حتى خمسلمة برانا غرتو أمني مسلمة كنا جين كرتو ربين يا ربي نوانا جيا يا ربي نوا خيري قبو إلما بيتينيا مارے کرنے امانہ مارے کرنے امانہ منتی شور کا خینجے اے امانہ اے شمارا تو بہت استساد امانہ مالو دے استابا امانہ کرتے امانہ ربی سی کرنے و بلے سادی نما امانات کرنے تے کرتے کا امانہ سی تی سوبر بادات امانہ ربی تو بلے استے امت امانہ ربی بلے اسے کرتے مجرم کافر منافق قرر روایت گتدوبات اذن يعلم ربي سبحانه وتعالى نبيه ما عليه رسوله وارقمتوني صار رجلا من الملائكة ملائكة في والناس إلمنا مرة قبل خلقهم ودو إسان مؤمن وانسان تنبيه سيقال وما خلفهم أي بعد موتهم أي إسان دوان اللي بك إسان دقم بيه خلاص وانسان تنبيه نوخنا ودون الدنيا رندو في وان جتاني بيه لو المحفوظ كيسا كدام ميجر ايغا دونه غرتي كم گرم دیمنا غرتي به رب سبحانه وتعالى اگرتي پاور ربي اگرتي قدرة ربي دنديتي ربي ودو غرتي نم توكو غرتي ولا سمي ولا دجي ولا ادم دون مؤمن سيغله حرم مكه دن ودو دچينو مؤمن سيغله مقام مكه جو غرتي لول محفوظ كيسا كتاومه حرام مكة كجرتي حرام تهاتي كجريس واجيسو على لسان إبراهيم نبي الله إبراهيم رنت دبته ربين ودو سمي دكتي نوميني سنجي بوليسو لول مافوس كيسا كتبيجر آدم مغنياتي كجنة أبو لول مافوس كيسا كرتي خطب ميجر وهكذا سيقل تيبي تبين إذن دوبا ربي سبحانه وتعالى بيخو يعلم ما بين أيديهم من رسوله ارغمتوتا ساواني ساندلغن ملائكارا ارغمتوتا غرتي انبيارا وما خلفهم وما بين ايديهم واني سان غرتي درا ودو سان دنيا رندفين وما خلفهم يغتو انيو واني سان غدن تكتكتي والى الله كما ربي ترجع الامور امرين شفتي كما ربي ديبتي والى الله وحده كما ربي تأدت ترجع ديبتي يجو الأمور يوم القيامة قاف قيامة أمرين شفتي كما ربي ديبتي حيث يبعث عباده زغله ويجازيهم قبروتا سا خاسي قبري دا خاسي قالتا قلشاف على ما قدموا من العمل خير دلق خير كشر دلق شر قالتا قلشاف فريق في الجنة وفريق في السعير دبين دمت يا أيها الذين آمنوا يا رب تمن اركوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون أكن يا ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي تيامن يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا جنان أتي غورا غرتي غوري تي غورا فرادو دغاي فدو يا عبد الله بن عباس عبد الله بن مسعود نعم عبد الله بن مسعود كذا ابن مسعود رضي الله عنه وتربي يا أيها الذين آمنوا يا آدم يا موسى يا بل يجي سيام نغري يدابته دغيفت يو ايون غرتي يا محمد كي يا يوسف كي ويدسيجت يا غربا يجت يو ما اتشبو دمال جچو ديمتي ايون دغيفت غورا خنيتا فيچو يا منادي خنا نما سيام غرتي اليته غورا بنتي دغيفت ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا جي يا ورغرتي ربي تي أمنه اركوا أبو ركوا غدا
أبو ركوع قدا بوليسو صلاة ركوع قدا أبو ركوع قدا واسجدوا سجودا بوليسو أبو ركوع في سجود خنر راغرتي في قدسنا تا يا أيها الذين آمنوا بالله أبو يا ور ربي أمنه وعملوا بما شرع لهم ورد لك غرتي وربين كرايسيني غرتي ورد لك سيله اركعوا واسجدوا في صلاتكم لله وحده صلاة كيستي ركوع غدا سجودا وبليسو يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي توكيتشتي أمنه يا ور غرتي سيرا هيغمانغستي إني تمتي دلغي يجو ور دبي كسيب رباخي يالا داليانو منادي تنالك جولت يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي توكيتشتي أمن يا ور غرتي سيرا ربين تمت دلغ سيرا ربين تمت سنرا صلاة راتك ركوع غدو سجود غدو راتك يا ور خنك دلغ غرتي يا ورا غرتي كفر تومت يا ورا غرتي افاني وان فد لاقتومت نمني ربيتي امانه غرتي نمني ايمان قبو عنده ايمان ارم نساء ادب قبا حاسو نساء ناموس قبا حياء لكن اكثر الناس زمانه خنا غرتي حياء قبو درغان رغدان درغان تيك توك في درغان فيسبوك في درغان الدادا درغان كلين سراغون ليس عندهم حياء قبن حياء قبن الحياء من الايمان الإيمان والحياء قرنا جميعا إيمانا في حياء ولجيرا إيمانا يو قباتي حياء أم في قبضة صفو يوم قبات نغرتي إيمانا قبضة انجلو يجو تناف وانجو ربين اركعوا أبو ركوع قدا واسجدوا سجودا لله ربي صلاة خيست الركوع قدا ديكا كان جبدوت بكس الركوع ديس وأما الركوع فعظموا فيه الرب لا لدو وأما الركوع لا لدو فعظموا فيه الرب ربي قدس ركوع خيست وأما سجود خيست مو خدا ربي خيسن كرجو الدميسا سجود خيست فقمين وقرتي سجود خيست ربي سراك يبلو دعاي لأنه سجود الدخيل لفخيسه فولك بريدا خنا لفخيسه ربي يجا سيقال جرا سجود خيس ربي خردو أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد قبريتي يرون قبريتي أكار ربي سادياتو سجود خيسة بالله عليك سجود خيسة كردو ربي خي خردو دعائي قردو كشولت إرجع جبادو صلاة شوف خيسة خردو ربي يسمعك صدق يا ربي سبحانه وتعالى أقرب ما يكون العبد من ربي وهو ساجد يرون أكار قبريتي ربي كلاو إسا سجود خيسة جرو سجود خيسة أكار ربي كلاو بالله عليك مالتاتي ركوع خيسة ربي نقدسي سجود خيسة دعائي ربي خي خردو يا ربي نقول جي وانا كنا سيف قد تناف يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي توكيتشتي أماني قرتي شريعة إساد دلق اركو أبو ركوع قدا عظموا فيه الرب ركوع خيسة ربي قدسا واسجدوا سجود قرتي قبوا سبحان ربها الآلة قل لا يا ربي سبحانه وتعالى قلته جي ايغا سي دعائي قردو سجود خيستي وعبدوا ربكم أبو ربي خيسن قبرا وعبدوا ربكم أبو ربي خيسن قبرا قبرا ربي وعبدوا ربكم أبو يسقف قبرا إيسا وانبرا وعبدوا ربكم ربي خيسن قبرا وافعلوا الخير قال ربي خيسن قبرا وافعلوا الخير خيري دلقا أيها الناس يا إلمان نما خيري دلقا من على وانجو ربي سبحانه وتعالى وافعلوا الخير أبو شرين دلقين أبو خيري دلقي أمري تي خيست نما ركتي في خيري دلق نما كمالي خيري دلق بكديم تو خيري دلق وان قاري قد وافعلوا الخير من صدقة وصلة صدقاء خنجون وصلة الرحمة متنفجون إنما قرتي برد أبجون وافعلوا الخير خيري دلقا نما خنا واهمون نما خنا وان قاري تيمو خيري صدقة على تيو نما خنا واهمون صدقة لا لرب سبحانه وتعالى رجان
نخجل تربينا كدليتي سيديسو كدليتي ربي سبحانه وتعالى نفديسو إذن وأن جدوا ربي سبحانه وتعالى وافعلوا الخير لعلكم تفلحون أي رجاء خجل لا قرتي لعلكم تفلحون كربي نسم الكيس تفلحون رجاء أن تفوزوا بالمطلوب وتنجو من العذاب عذابك يا قرتي ربي سبحانه وتعالى نجيس غدا تنافو وافعلوا الخير خير دلقا لعلكم تفلحون لكي تفلحون كغرتي ملكوي تنيف وجاهدوا جهاد غدا في الله خلا ربي رتي جهاد غدا ابسو غدا وجاهدوا في الله وجاهدوا في الله جلالدو جهاد وني غوتو في ربي يج سيله ابسونا تغوتو ابسو غرتي اسلام ما تربي يج وجاهدوا في الله وني برا تكبو انغبدو وني برا تكبو انغبدو وانا تدود خسارة ردود سيله خسارة ردود لا ينفع ابدا ابدا وتك تناف وجاهدوا في الله حق جهاده وجاهدوا في الله ابو جهاد غدا ابسو غدا جهادا خالصا جچو جهاد كل لوجه الله خرب يچو تنسن جهاد خيست سنتني غسورا بلو دو داف سنتني مت جهاد خيست غرتي بوجو بربادو سنتني مت جهاد خيست غرتي جينا كان انجاني سنتو مت إخلاص الرب يجا لتكون كلمة الله هي الأولياء أكغرتي رسول صلوات ربي السلام عليه قافت يا رسول الله نمني توكو جهاد خنغرتي قسم ما دافسين قسغرتي توكو قسم ما فلون سينه توكو جينو ما فلون توكو بوجو فلون غير اوف توكو بيكم ودافلون أيهما في سبيل الله قمت قرى ربي ردناني شفت لي زيدي من قاتل لتكون كلمة الله هي الأولياء فهو في سبيل الله نمني قرتي لا إلا نقول توف لولي قفاتو خراجي هذا ربي قناعتي قرتي وأنبراتي وجاهدوا في الله حق جهاده جهاد حقاسا خي خلاسا خرب يجا صلولا جهاد قرتي بلاتا براديسا تبا براديسا هو اجتباكم هو رب اجتباكم أي اختاركم سنفلته وما جعل ينقون عليكم سنرت أيها المسلمون في الدين دين كان خيست من حرج أي من ضيق أبوك سنركز ربي سبحانه وتعالى دين كان خيست سنركز أبدا سنركز سننشق دين كان خيست وما جعل عليكم في الدين من حرج يعني من ضيق جتشو شريعة نقرتي أبتك سنة تنجج بيسن واني سندن ديسن سنة خير ربي سبحانه وتعالى تناف يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر أبو الدين كنقرتي سنة الله في سفر سنة جبي سفر يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا أكس المنا ما أخون قرتي ضعيفا لا فادلت لا فإلمنا ما أخون تناف ربي سبحانه وتعالى سنة تنجج بيسو شريعة سنر اللافس آية ملة أبيكم إبراهيم خراء باغي سني إبراهيم أبدا هو توحيد الحنفية حنيف قال توحيد قرتي حنيفا مائلا إلى التوحيد يجو شركي الرا مال الرا كفر الرا قرتي توحيد أبدا ملة أبيكم إبراهيم خراب باغي سني إبراهيم أبدا هو سماكم المسلمين من قبل هو سماكم أسر والدبل دمير رب الديبيا مو نبي الله إبراهيم الديبيا بل رب الديبيا سرين رب الديبيو نبي الله إبراهيم قرته هو سماكم المسلمين نبي الله إبراهيم يتوس مسلم يسنين جي لا قرينا الدجرة تلور كتويجو إذن دمير قرته أقرب المذكور يو جنة وان قرتك أرينا صارفات تديب افتجر هو رب سماكم مقايس نباسه المسلمين مسلمة جي مقايس نباسه من قبل
من قبل كتابة سندرا خيست يقول كتابة سندرا لو المابوز يقولني كتابة ندرا توراتي إنجيلي زبوري صوف إبراهيمي خنبي الله إبراهيمي ولا كتابة نبي الله نوحي إدو خنا شوف خيستي كتابة سندرا خيستي مسلمين جي مقايس نباس ربين وفي هذا قرآن خنا خيستي اللي مقايس نباس مسلمة جي ربين ملي نبي الله إبراهيم سيقول ليكون كتوف الرسول شهيدا تنتدي بنا آياتها أتشتي هذه بنو وان جودوا ربي سبحانه وتعالى ملة أبيكم إبراهيم أبو خراب باغي سني خراب إبراهيم كبدا هو سماكم المسلمين هو الله ورقرتي نبي الله إبراهيم جي دميري نبي الله إبراهيم جي ورجي والنيسان قبتن آية قرتي سورة البقرة آية قرتي سورة البقرة قرتي نبي الله إبراهيم في نبي الله إسماعيل ويتقرتي والنجارا كابا ويتجارا وانجان آية قرتي إيرتو سورة البقرة خيستي ربنا تقبل منا تقول يا ربي قرتين الراقبل يقول ومن ذريتنا مسلمة لك قرتي آية قرتي سورة البقرة آية ومن ذريتنا إنام ومن ذريتنا أمة مسلمة لك ومن ذريتنا المان كينيا الرئيس أمة قرتي مسلمة لك تنا دليل فتن ولكن مو دبين قرتيك أكسنتين دبينك أكسنتين دمير قرتيك ربي سبحانه وتعالى ديبيو هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا من قبل كتابة يسندرا غيزة اللي مسلمة جي خمقايس نباس ربي وفي هذا قرآن خنا غيزة اللي غيز نباس ربي أكدو بين قرتي نبي الله إبراهيم انتين سيما لالدو قرينا قرتي يدو تكا قرينا قرتي ومن قبل اللي كتابة يسندرا قرينا دانا قرتي لوركتك نبي الله إبراهيم انتان نبي الله نوح وانجي وأمرت أن أكون من المسلمين جي وأمرت أن أكون من المسلمين قرآن خيزير كتاب منو خيزير وأمرت أن أكون من المسلمين يا نبي الله نوح نبي الله نوح في أن يدر نبي الله إبراهيم في نبي الله نوح نبي الله نوح يدر نبي الله نوح يدر تنافو مسلمني مكآخ نقرتي خباسي مكآخ نوباسي هو الله مكآ مسلمة يجو مكآ مسلمة تنافو هو سماكم المسلمين من قبل تناف وانجان قال بعضهم ورق دمير رقرتي الله هو الذي سماكم المسلمين من قبل وفي هذا وري خراخنا قرتي تفسير خنا رف فسره عبد الله بن عباس كسي فسره سيقول وبه قال مجاهد كسجه وعطاء كسجه ودهاك درسا قرتي ادو يجو ولما يقول قدو درسا ابن عباس اللي نكزان ومقاتل ابن هبان وقتادة كما نقل عنهم ابن كثير اللي قرتي خنا سريجي ابن كثير خناتو سريجي ولا قرتي ابن جرير الطبري اللي ابن كثير وانجي في تفسير هذه الآية بعد أن ذكر أن الذي سماهم المسلمين من قبل وفي هذا هو الله لا إبراهيم نبي الله إبراهيم متي ربي يجي كما قال نباس يجو وأمرت أن أكون أول المسلمين جي نبي الله نوح وأمرت هنا يا جماعة أن أكون أول المسلمين أنبياء يدو كزي نبي الله إبراهيم دور يجو تنافو نبي الله إبراهيم دور مقام مسلم جوجر ربي سبحانه وتعالى باس وهكذا تقول نوتي مسلمة نوتي قرتي أكنا نوتي قرتي سلفة نوتي أهل السنة والجماعة تقول نوتي فرقة الناجية نعم وتكوني الأور كنجر يجو
سيقال فرقة الناجية رسول صلوات ربي السلام عليه دبت سلفني سلفنا الصالح ومطريق الصحابة خرا غرتي صحابة يرجما ربيتي وان كان نمني أكمل غرتي رادبته شيخ محمد أمان الجامي عالم كبير أما غرتي يرو درا غرتي إخوان المسلمين فديها غد شيخ محمد أمان الجامي شيخ محمد أمان الجامي نمني غرتي يرو درا غرتي أمة إخوانا فديها غد إخوانا هجور راباسه سيقال شيخ محمد أمان الجامي هذا عالم كبير مفتي قرتي أجايبة عالم قرتي تنفين سيقال خاجايبات أبان في رجالة جيب نما أكان أكيدا ديبارتمنتي أكيدا قرتي تقافة ماتور مدينة تيجو نما أكا واهوبت نما أكا للميقب ربي جنة أنا قنيس وهكذا تناف كوني قرتي دميري أجيتي ديبيا فتنبه إردمك هايا ليكون الرسول شهيدا عليكم ليكون كتوف الرسول يرجم ربي شهيدا رجا كتو قرتي عليكم رجابا عليكم سيرت وتكونوا إسنلين شهداء على الناس إسنلين ومترت رجاباتا قال تو قرتي رسول صلوات ربي السلام عليه جنازانا كانت تيس جنازان دفت دو كانت تاو جراني صحابه جنازان دفت يا رسول الله قربان أمد يكون قربان مجرم بدا غند خنت خفن ودي كنا وجبت جين جنازة نخد تبراد دف جنازة براد دف وان جاني يا رسول الله وي قربان كن نما غاري نما مسجد صاحب الصلاة مسجد غرتي وني نما خيري نما جايبا نما كنا جانين وجبت جين جنازة نخد أما غا عمر نخطا برجرا وما وجبت جين غا ريفوس وجبت يته أملي وجبت يته سيغلي قربانه بغرتي وانم تور رادبت وجبت يت خوان غاري رادبت وجبت يت وما وجبت مال تو وجبه جي غابت دغاي جين جنازه درا سنغرتي دو في قربا خي هم تو سات دبتني وجبت له النار خان تو في غرتي خيري سات دبتني نما عبادات نما كنا جتني نما مسجد جتني وجبت له الجنه جين انتم شهداء الله في الارض والملائكة شهداء الله في السماء أنتم شهداء الله في الأرض لفتنتسين ورغرتي رغابو لفتنت ملائكة ورسمتي غرتي رغابو قال تناف رسول الله صلوات ربي السلام عليه كم رغابا غافا قياما أمني نبي الله نوح حديث سيارتي غرتي دبريجر حديث سيارة أمني نبي الله نوح عليه على نبينا الصلاة والسلام نبي الله نوح وانغرو امتا سادس ولك ابيتي نبي الله نوح ناس ابي يا نوح امتا كده كبسيفته ايه كبسيسه يا ربي انت كبسيسه امتا غابت ابو نوح سند كبسيسه بركامه دبزغلي شنتم خيسه توري بوليسو سيغله اسند كبسيسه نو ايه نو كبسيسه ايه نو كبسيسه تكا نغر ريس ماو نغر بي مغن نو ماو نغر نو كبسيسه يا نوح كنو سيجسني ايه نو رغاسي با محمد وامته جن محمدي في أمة سات رسول صلوات ربي السلام عليه رسول قافتن نودا قبسيسه جرا جان ربي رسول صلوات ربي السلام عليه ايه دا قبسيسه كبي بيتت قرآن خيتي رتنا ربوفت أكسيجو سيقول ليكون الرسول شهيدا عليكم نما رسول رجال ربي مال تتيا في بوليسو وتكونوا إسن الله نتادا شهداء على الناس إلما نمارت إسن الله رقاباتا وهكذا يا أبا إيه فأقيموا صلاة أبو صلاة دابا إقامة الصلاة يا جرخين فأقيموا صلاة دابا إقامة الصلاة ما نال مقبت إقامة الصلاة تكغرتي صلاة جماعة صلاة يا جرخين ويتأذن المسجد ديتي جماعة صلاة واجب على الرجال جالت جبتي باب وجوب صلاة الجماعة جاء إمام البخاري بابا قولي عبد الله بن مكتوم خيجان قم نغرتي ليس لي قائد يقودني يا رسول الله نما مسجد نغي سنقبو قرر جرا قجيبو جرا سيغلي مدينة نغيسا أكمينتا نما نانديمو سنقبو منما الصلاة يناني إيه صلاة جين يا ميتي هل تسمعوا نداء أذاني نغيسا إيه فاجب جين ولو هبوا شرويت اللي داتغط إذن صلاة الجماعة واجب على الرجال دون النساء إرادة تدركم هذا هو عقيدة سلفنا الصالح سلف نغرتي سيغله
سلف نقرتي مسجد مالين صلاة مسجد الصلاة ني مسجد التيجن أني سلف يوت إيه أخلاق ثانية قدو سيقول أكيساني بعدا قروني قدي سيقول خراس هني كفدو هذا هو أكسيجو سلفنا الصالح. إذن واقيموا الصلاة صلاة دابا إقامة الصلاة كلمة دا أركانة واجبة سننة شروطة واجب فقوتي صلاة دبي صلاة دبي جب دبيخ أتي بدون صلاة الرزقين أتي أركة تنجير توبا يون صلاة أني أتي ركتا قوتك الليو سيفرقون الدنبادا سيقول نافرقون بين السماء والأرض سري الصلاة سري بادا قولي سري تربي تفكن أبدا ورا صلاة خسارين جيرو أبا خسالات ساي قتي خسارين جيرو صلاة خي قد سبي تي صلاتي غرد لغاتي دين ملكويتات صلاة سبي رافا ملكي تم بربادات صلاة سبي رافا رزقي تم بربادات يقابليسو صلاة جوفا غرتي تديفته واتوا الزكاة زكاة خندا وان دلغت تنرا زكاة خندا واتسموا بحبل الله واتسموا بالله واتسموا كبدا ابو بالله ربي كبدا بحبل الله هذا ربي كبدا هو مولاكم لا هو ربي مولاكم انا خيسن الذي يتولى كل شيء وان كيسن شوف غفر رفورة رب ومولاكم انا كيسن جبان وان كيسن شوف في رفورة رب سبحانه وتعالى فنئم المولى فنئم كم غاري المولى نما ربي سبحانه وتعالى انا ساته واشوف في الرفورة ربي سبحانه وتعالى انا ساته في واشوف في الرفورة كم نئمة ونئم النسير تمسا غرتي ربي تون كم غاري يا بوليسو قسيتم ربي تون كم غرتي تولتي بوليسو نئمة اكبر نئمة جايبات تنافو وهكذا ان شاء الله دوبا هذا آخر سورة الحج سورة الحج نجد متى بعد نجي ودون في سورة الحج دفنه فينه أكسي جرخين إن شاء الله ربنا جاء ولنو أدي بسو نجيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.